بسم الله الرحمن الرحيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ الحمد لله أنا بخير وعافية، وأنت؟ أنا على أحسن حال. ما اسمك الكريم؟ اسمي محمد معاذ. وما اسم أنت؟ اسمي علي شان. من أين تشرفت؟ أنا جئت من كسور. وما اسم مدينتك؟ أنا من مدينة لاهور. هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب والحمد لله. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في معهد التربية الإسلامية. أدرس في أنا أدرس في الصف الأول. وأنت؟ أنا أدرس في الصف التحميدية. ماذا تتعلم؟ أتعلم اللغة العربية. لماذا تتعلم هذه اللغة يا أخي؟ أتعلم هذه اللغة لأفهم القرآن والحديث. ما شاء الله، بارك الله في علمك وعملك. إلى اللقاء. مع السلامة.